اهلا وسهلا، كيف دايرين؟ لاباس عليكم؟ بخير. غنوريكم واحد ال résidence ان شاء الله كاينه هنا في Roches Noires. الناس اللي intéressés ب Roches Noires كيوصيوني بزاف على Roches Noires. غنوريكم résidence ان شاء الله فيها بزاف ديال المساحات مختلفه، ابتداء من 70 mètres carrés وحتى الطوابق مختلفه. غنوريكم appartement ان شاء الله كنموذج، واللي عجبته ان شاء الله يتواصل معايا على الانستغرام اللي هو حنون ترافل، نفس السمية ديال القناه. غنجيب لكم ان شاء الله حتى ال résidence، تختاروا l'appartement ديالكم اللي ان شاء الله اللي غتكتب لكم في الشراء. هادشي اللي كاين، يلا خليكم معايا ان شاء الله باش نوريكم الشقة الاولى او جوج الشقق. وما تنساونا ان شاء الله من تعليق ومن هكا like باش تزيدوا تشجعونا ان شاء الله نصور لكم المزيد والمزيد من ان شاء الله من الاقامات الجدادين. donc ما نطولش عليكم، اجي نشوف ان شاء الله ونبداو على بركة الله. donc بالنسبة لهاد l'appartement هادي فيها 70 mètres carrés، هذا هو l'étage كما كتشوفوا، vraiment زوين. هانتوما هادي هي l'entrée ديال l'appartement ديال 70 mètres carrés. الناس اللي باغا 70 mètres carrés ف Roches Noires مرحبا بكم. هذا هو le salon، عندنا مساحات مختلفة ان شاء الله هنايا في ال résidence. كاين 70، كاين 73، كاين 100، كاين 80. donc هنايا كاين الصالون، هادي الطابق الاول اللي هو هذا. donc شوف هنايا الصالون كما كتشوفوا كاين الكبس في ال plafond كما شفنا. قلت لكم الصالون هنايا هو هذا، الكبس ما شاء الله، الخيال، الرخام. donc نكملوا هنايا شنو كاين في l'appartement ديال 70 mètres carrés. هنا كاينه la douche الرئيسية ديال les invités. هانتوما راه كنصور لكم دابا في العشية وما كاينش البولات، ان شاء الله نعاود نصور لكم مازال فيديوهات اخرين على هاد ال résidence. فيها عده مساحات مختلفة من 70 mètres carrés وانتم طالعين. الناس اللي intéressés ب Roches Noires، هنا الغرفة الاولى. donc هذه الغرفة الاولى هانتوما، الكبس في ال plafond، الخيال، الرخام. كما قلت لكم جات في منطقة اللي زوينة اللي هي Roches Noires، قريبه لجميع المرافق، محلات تجارية، مدارس، مستشفيات، les cafés، كلشي قريب لكم. وحتى تهبطوا لعين السباع قريب لكم، طلعوا للمدينة قريب لكم، Émile Zola، donc كلشي قريب لكم هنايا. donc هنا كاينه الكوزينة، شوفوا ما شاء الله شحال زوينة. donc شفنا هنايا الحمام الاول اللي هو هذا، هذا هو الحمام الرئيسي ديال l'appartement. هانتوما سامحوني على الاضاءة، كنصور لكم دابا في العشية وما كاينينش البولات. شفنا الصالون وشفنا الحمام، وهنا كاينه الغرفة الاولى. vraiment appart شقه زوينة هذه ديال 70 mètres carrés. هذه الغرفة الاولى ما شاء الله، هانتوما موقع جد جد ممتاز، Roches Noires، قريب لكم جميع المرافق، محلات تجارية، مدارس، les cafés، les restaurants، وجات في الموقع اللي هو زوين اللي هو Roches Noires، قريب لكم عين السباع، Émile Zola، مدينة. donc كلشي قريب لكم، متوفر المواصلات، طاكسيات، طوبيسات. donc اللي عجباتو ان شاء الله يتواصل معايا الانستغرام اللي هو حنون ترافل، نجيب لكم ان شاء الله حتى لعين المكان. كاين مساحات مختلفة من 70 mètres carrés وانتم طالعين. وهنا كنشوفوا la cuisine ما شاء الله بالبلاكارات الفوق والتحت، يعني بزاف ديال les placards. هانتوما اللي كنحتاجو، عندنا بلاصة ديال الثلاجة هنايا، دير لكم ال four، plaque la hotte والماكينه ديال الصابون. هانتوما vraiment كتحمق وكبيره كما قلت لكم، موقع جد جد ممتاز Roches Noires. عندنا هنا هاد la cour هذا نستغلوه في هكا في التشماش ديال الحوايج ولا الفيطات ولا المهم، والتهويه ديال l'appartement. هانتوما vraiment زوينة. donc هنا كاين كوزينه، شفنا الصالون، شفنا الحمام، شفنا الغرفة الاولى وكوزينه، وغنشوفوا الغرفة الثانية. هذه بالنسبة للمساحه ديال 70 mètres carrés فيها جوج غرف pardon. وكاين الكبس ما شاء الله، كاين parking، عندنا l'ascenseur، مساحات كثيرة، يعني عندكم الاختيار، بغيتي 70، بغيتي 73، 79، 80، 100. donc عندنا كلشي متوفر في هاد ال résidence. ما عليكم غير تواصلوا معايا على الانستغرام. اللي هو نفس السمية ديال القناه. نجيب لكم ان شاء الله حتى لعين المكان باش تقتنيو الشقة ديالكم. وهنا عندنا الحمام الثاني اللي هو الحمام الثاني، يعني secondaire، قريب les chambres. الاول شفتوه ديال les invités. La finition vraiment زوينه. Donc هادشي اللي كاين، اللهم يسر الجميع. انا ندير لكم واحد دويره خفيفة باش تعرفوا كيفاش دايرة الفصاله. هانتوما هذا هو l'étage ديال l'appartement او ديال résidence. هانتوما ندير لكم دوره خفيفه. هنا كاين le salon، وهنا مجموعين الغرف مع الكوزينة. هنا الحمام الاول، وهنا كاين الغرفة الاولى، وهنا كاين la cuisine. هانتوما كوزينه زوينة ما شاء الله équipée. وهنا كاين الغرفة الثانية حتى هي راه كبيره. وهنا كاين الحمام الثاني. C'est bon. Donc كما شفتوا معايا ال résidence كيفاش دايرة، vraiment زويونه مقاده، يعني المساحات الصغار، الناس اللي كتبوا لي مساحات صغار متوفرة. بالنسبة للثمن هو 11000 درهم ال mètre carré، واكيد الثمن راه قابل للتفاوض، ضروري غنقصوا لكم شوية. Donc هادشي اللي كاين. يلاه اللي intéressé بهذه الاقامة يتواصل معايا، نجيب لكم ان شاء الله تلعين المكان، واللهم يسر الجميع. ما تنساوناش من like، راه كتفرجوا ما كنديروش like وتعليق، واخا غير نقيطه ولا قليب هكذا باش نشوفوا les commentaires و les likes كثار باش نزيدوا نتشجعوا ونصوروا لكم ان شاء الله المزيد والمزيد من الاقامات الجديدة ان شاء الله. يلا خليتكم على خير ومع السلامة.